صباحكم مشاهدينا، اهلا وسهلا فيكم بانطلاقه يوم جديد من بعد ما استمتعنا بالرياضه مع جولي وعرفنا اخبار الفلك مع سحر. حان الوقت نبدا باستقبال ضيوفنا، ومثل العاده بدايه اللقاءات مثل كل نهار تاني بتكون مع اماني الجردي المستشاره التربويه. اماني عودتكم من خلال السوشيال ميديا والتواصل معها في اسئله بتختارها بتجاوب عليها على الهواء، لان بتكون بتفيد فئه كثير كبيره من الناس عندهم نفس السبب ونفس المشكله. كرمال هيك رح نقول لك اماني صباح الخير. بونجور. اهلا وسهلا فيك. ثانك يو. بتعرفي يعني هيدا حالنا بلبنان. سؤال، لقيتي بنزين لتجي؟ ايه لقيت. بصعوبه ولا؟ ايه بصعوبه. ما عندك واسطه خط عسكري لا او شيء؟ لا، يعني الله يخلي لي الوالد بيروح بينطر 3 ساعات وبيعبي لي. هالقد عم ننطر؟ عن جد هالقد عم ننطر؟ وقديش يعني عم بيأثر على الاميات وعلى الاولاد هيدا الشيء. يعني بتعرف حتى نوعيه الكونسلتيشنز اللي صارت تجينا تغيرت نوعيتها. تاثرت؟ ايه تغيرت، صار في كاتيجوري جديده، يعني صار اكبر عدد من الاستشارات اللي بعطيها صرت هيك بقدر القط قصص جديده، هي فينومينال، هي شيء جديد عم بيكون. هذا نتيجة الوضع وانعكاسه على حياتنا اليومية. أكيد دفنتلي، لأنه عن جد كل المشاكل الاجتماعية والنفسية بتجي من المشاكل الاقتصادية والسياسية، لأن نحن عنا الاقتصاد والسياسة عنا مشكلة كثير كبيرة، فدفنتلي زادت المشاكل الاجتماعية وزادت certain categories. يعني أنا صار عندي كود براسي هلا جديد، فتح كود براسي عن kind of other consultations عم يطلبوها الأهل. فينا نعرف يعني أبرز الهموم شو هي؟ هموم يعني الناس؟ مثلا هيدا اكزامبل مثل السؤال هلا اللي رح تجاوبي عليه هلا. ايه في مدام سؤالها هو اوكي نحن دائما كل نهار جمعه بنحط وات از ذا مين ايشو يو ار كارنتلي فيسينج وذ يور تشايلد، شو هو اكثر كونسيرن عندكم اياه مع ابنكم، شو اكثر اشكالي، لنحكي عن شيء عن جد هلا يكون اني هلا عم بيكون. ففي مدام عم بتقلنا انه ما عم بتقضي وقت كافي، not spending enough time with my child makes me feel so guilty. ما عم تقدر تقضي وقت هيدا مع شعور كثير من الامهات تحديدا والاهل. اكزاكتلي عم بخليها تحس بالجلت. بدي بلش بموضوع انه ما في ام بتحس بالجلت. انت يا مدام عم بتقولي ما عم بقضي وقت كافي مع ابني او بنتي لانه قالت your child ما عرفنا شو ما فانا حاسه بالذنب. اللي بدي اياها تعرفوا انه كل ام بطبيعتها بفطرتنا بغريزتنا بنحس بالجلت. مزبوط، لانه نحن بدنا نحط كثير هاي. هلا بنحكي عن الاسباب. بيسكلي بدها تعرف انه هي منا لحالها، هي انت منك لحالك. كل ام بتحس بالجلت. الام اللي قاعده ببيتها وما عندها شيء غير اولادها بتحس بالذنب لاسباب، والام اللي هي عم تبعد كثير لاي سبب من الكان، عم تدرس عم تشتغل whatever، هي حاسه بالجلد. اول نقطه بلشي انت منك لحالك، كل ام بتحس بالجلد شو ما كانت عم تعمل. الام اللي قاعده كثير ببيتها عندها اسباب لتحس بالجلد كمان. هيدي مع انه بتسمع ناس اماني بتقول مكرسه وقتي كله لاولادي. مزبوط، حنحكي يعني ما عم بعمل شيء بحياتي، بس انا مخصصه كل شيء بخدمه اولادي تيكونوا هن راضيين. حنحكي على قد جماليه هيدي العباره شو عندها ايشوز، وحتى كرمال هيدي الماذر اللي هي على البعد عم بتحس بالجلد، وان شاء الله اقدر ساعدها اليوم لانه بعرف شو يعني جلد وانا عشته لهيدا الشعور. ان شاء الله اقدر هلا بهيدي السيجمنت اقدر ريحها شوي، لانه هيدي ازمه وانا عشتها، اتس بيرسونال ستوري، وكثير من الكونسلتيشنز عم يجي هذا الموضوع. اول شيء غير انه نعرف انه هي منا لحالها وشو ما كانت رح تعمل رح تحس بالجلد، هذا الشيء اول شيء لازم يبلش يريحها. اول نصيحه لها تخفف السوشيال ميديا. الامهات اللي هن بضلن صور لاولادهم وهيدي العلاقه اللي هي كثير حلوه، تخفف هيدي الام تشوف صور على السوشيال ميديا للام. وثانيا توقف تقارن حالها بغيرها. لما اذا ما فينا كثير يعني نمنع حالنا على السوشيال ميديا، اذا نحن شفنا او سمعنا جارتنا او شفنا قرابتنا او شفنا مرت الناطور او شفنا ورافر حدا بالبنايه كيف عم يتعامل مع اولاده، ستوب تقارني حالك بغيرك. ظروفك غير ظروفها، معطياتك غير معطياتها. انا عمي سنجل مام، كنت دايما اوقع بهيدا الفخ رغم كل النصايح اللي اعطيها لغيري. بالانكونشس لإلي اوقع، بيجيني كونسلتيشن بيكونوا اهل عندي
بقلب العياده عم يحكوني عن هيدا الموضوع، كل ما يجي اهل عندهم كونسيرن عن ابنهم هن ما عم يعملوا شيء غير عم بيفيقوا فيي احساسي بالذنب او تقصيري نحو ابني. ف يعني قديش هو كل ام هي بتحس بالذنب. اذا بتسمحي لي اماني خليني مرق بس هيدا التعليق، انه مش كل شيء بنشوف على السوشيال ميديا انه هيدا حقيقه. اكيد ياما وياما، واوقات بيعملوا هيك مثل ميكينج اوف، بيكون الولد اكل قتله ليضحك ومبسوط وبياخذوا الصوره وبتكتب لنا هابي فاميلي ويا لطيف ووندرفول وما بعرف شو. مزبوط. وان ما كان هيك كمان الي ظروفها هي مش انا، جوزها مش جوزها، يمكن جوزها فيري سبورتيف، يمكن جوزها مأمن لها مدخول ما تضطر تشتغل، يمكن جوزها مأمن لها ريسورسز هي ما عندها اياهم، سو هي منا المسؤوله. هيدي ثالث نقطه بدي اقول لها اياها، غير انه تخافي السوشيال ميديا، غير انها توقف تقارن حالها بغيرها. ثالث نقطه، ما تحمل كل شيء فوق راسها، تشرك. يعني هيدا المشكله هي شريكة بهيدي المشكلة، منا لحالها. نحن بننسى انه نحن في عنا زوج اصلا ان كان موجود هو بارت من بهيدا الموضوع. سو الام دائما بتحس انه انا المسؤولة، لا ما بتقول كلمة نحن، انا ما عم بعمل، انا ما عم ساوي، انا عم بعمل، ما بتقول كلمة نحن. طيب هيدي الأم اللي معتمدة تحط على كتافها كل شيء. فتشريك الزوج بهيدا الموضوع، وما تعطى الهم تسلموا مهمات لهيدا الزوج. يعني إذا أنا ما بدي، لا ما بدي هو ما حيعرف يعملها، لا ما إذا بيعمل حيخبص من الموضوع، لا مش كرمال لأنه ما حيعملها as perfect as I want ما أطلب منه طلبات وآخر شيء أنا جنبه وما أعتبره شريك لإلي، لأنه أنا بدي أكون إن كنترول، ولأنه أنا أم الولد، ولأنه أنا لازم أعمل هدول القصص. أنا كنت حابب أعرف شغلة، يعني المساج منه كتير واضح. يعني كنت حابب أعرف شغلة، إذا هل اللوم اللي عم بتلوم حالها فيه ناتج عن امتعاض من الأولاد أو من ابنها تحديدا؟ يس حنحكي، يعني من ولدها، حنوصل كمان لهذا الموضوع. هلا رابع نقطة بدي أقولها، إنه إذا كان الولد بلش يفوت بالمراهقة، البعد هو بوزيتيف، لأنه كل ما قربنا كل ما أنا عم بخلق مومنتس أوف بصير في نفور أكثر 100%. والولد اللي هو عم بيفوت عم بيتحضر للمراهقة هو بده يبلش يبعد، وهيدا السبيس از جود فور هير. سو كمان ترتاح بموضوع إنه إذا هو بلش يكبر وعم يتحضر للمراهقة، هيدا شيء كتير بوزيتيف له. خامس شغلة بدي أقولها، ما تعتبر هي ديفينتلي. هلا نحن عندنا دائما كواليتي واتس نوت كوانتيتي، هيدي البارنتنج فينومينون. لا بدنا نعترف انه كوانتيتي از امبورتنت از ويل، بدنا نعترف بهيدا الشيء. يعني اذا ابني عم يلعب وانا ماني قاعده معه كواليتي تايم، بس هو شاف خيالي قطع، هو حس بالامان. إذا سمع طرطقة الطنجرة بالمطبخ أنا وعم بطبخ وهو بالصالون، هو حاسس لأنه عارف إنه إن إجا حيلاقيني. فما بدي أنا أعيش تحت شعار إنه it's only quality not quantity. It is both. It's quality and quantity. بس بغياب الكوانتيتي شو فينا نعمل؟ فعليا هون بدي أنا أصير أحكي عن الكواليتي. في أزمة إلي إنه الأم بتجي من شغلها بدها تروح على السوبر ماركت تجيب الأغراض، بدها تطبخ، بدها كذا، بتلاقي الولد نعس بدها تحممه وينام. هيدي دايما الأمهات بيقولوا لنا ما عم بقدر أقضي وقت، يعني إيفن الكواليتي ما عم بقدر أقضيها لأني بدي أحممه، بدي أطبخ له، بدي أعمل. هيدول بدي حممه، بدي أطبخ له، بدي نايمه، هن هيدول الكنز اللي أنا لازم استعملهم لكون عم أقضي وقت مع الولد. بتكون يعني على تماس مباشر معه. بدنا نطبخ مع بعض أنا وابني، بدنا نروح على السوبر ماركت مع بعض أنا وابني. لما بدي حمم ابني هيدي جيم عم بلعبها أنا وابني. لما بدي نيم ابني هيدي جيم. بدي روح جيبه من المدرسة، كتير حلو إنه عم تجيبيه من المدرسة. هيدا شو حلو إنك أنت عم تلقطيه أول ما يفوت على السيارة وتسأليه كيف كان نهارك. يمكن بعده شي جاي معصب هو بده يقول، إن قال الولد ولا ما اعترف الولد هو بده يحكي عن نهاره. ولو هو منه متعلم تقنيات الكلام، هو من جوا بحاجة إنه يحكي. وإن ما تكلم بيكون هو عم بيقاوم رغبته بالحكي، بس الرغبة دايما موجودة to report to parents، الشيء البوزيتيف والشيء النيجاتيف. إن ما حكى بيكون في أسباب لما يحكي، بس الرغبة هي موجودة وحاجته هي موجودة ومصلحته هي موجودة. إذا هي بقلب السيارة كم جيم فيها تلعب معهم، كم غنية فيها تغنيهم مع بعض، كم حديث فيها تفتحهم، كم منافسة فيها تعملها هي وياه بالسيارة على شكل جيمز. مثلا أنا غنيت غنية آخر حرف من الغنية أنت بدك تكمله. كم فرصة لهي تبلش تخبره شو صار بنهارها.
طلع هو بالسيارة ما حكى إن هي خبرته، ما تطلب منه يحكي، إن هي خبرته هي كيف كان نهارها. لما فاتت على المطبخ هي وياه إن هو ساهم بالطبخة. إن رحت على السوبر ماركت إن هو نقش شو بدهم يطبخوا بالليل. ما بقى نعتبر إنه الواجبات المنزلية هي كمان انشغالة عن الولد، لا هو شغل عم نعمله مع بعض. إذا عرفوا كيف خلقوا الوقت ليستفيدوا منه. مزبوط. هي منا زيادة وقت، هي تعديل بالتقنيات بالوقت اللي هو موجود اللي نحن عم نعمله مع الولد. واللي بدي اياها تعرفوا في شيء اسمه intensive motherhood. هيدي الانتنسيف ماذرهود اللي هي القاعده اللي انت كنت عم تقول عنها قبل شوي، ما عندي شغله غير اولادي وشغل الشاغل هو اولادي، عندها ازمات بالعلاقه مثل الام اللي بعيده عن اولادها. لانه هيدي الام اللي ما بتعرف تترك سبيس، هيدي الام اللي بدها تنحت ابنها نحت، هيدي الام اللي اوفر ديسبلين على الولد، اللي بتعمل كثير تعديل سلوكي للولد، هيدي الام قول سوري ما تقول هيك، قلت هيك، اللي هي مفكره حالها عم بتربيه وعم تحرمه انه هو يكون حاله، يشبه حاله، يكون نفسه. الام اللي ما بدها ابنها يوقع، الام اللي ما بتخلي ابنها يجوع، هذا الولد اللي هو ما تعرض لمشكله، ما واجه مشاكل لانه دائما في سورس اوف حمايه عنده، ما فات ببروبلم عرف كيف يطلع منها، لانه اللي بده ينزل يلعب تحت هي بدها تضلها لحقته وهو عم يلعب معها، يعني يكتشف مهاراته، يكتشف مهاراته اكزاكتلي. فبالتالي ما بقى تفكر السيناريو الثاني هو افضل لهيدي الام اللي عم بتحس بالذنب. واخر شيء بدي اقول لها اياه، يكون عندك كومباشن لحالك، يعني مثل الرحمة اللي انت عندك اياها لابنك، ارحمي نفسك كمان. قولي انك انت عندك ظروفك، عندك بنيتك النفسية، ما بعرف على اي عمر تجوزتي، ما بعرف كيف عشتي، ما بعرف اي نوع من الزوج اخترتي، ما بعرف شو ظروفك، ما بعرف فقرك غناك مصرياتك، انا ما بعرفهم، بس دفنتلي في شيء عم يمنعك من انك انت توصلي للستاندردز براسك. قبل ما يكون عندنا رحمة لأي شيء بالحياة بدنا نرحم حالنا لنقدر نكمل. كونك الله عطاك نعمة، فما تخلي أمومتك تكون مصدر قلت لإلك، لأنه هيدي النعمة ما فيها تتحول. كيف الإنسان اللي هو بحب التاني كتير وخسره بخلي هيدا الحب يصير عذاب لإله؟ ما فيها تكون المحبة مصدر عذاب، كمان ما فيها تكون أمومة مصدر ذنب. هذا اللي بدي اقول لها. طيب هلا انت عم تحكي بالشق التربوي، اذا بنحكي مع ويلنس كوتش او معالجين نفسيين دائما بيقولوا للمراه، وهون على بلاتو يوم جديد، استأذنوا من حياتكم الزوجيه والعائليه، خلقوا بلشوا ب10 دقائق، نص ساعه، بعدين ساعه، بعدين اكثر، لترجعوا لذاتكم، تشوفوا اشياء كنتوا تعملوها انتم صبايا عزابه واشتقتوا لها، هوايات معينه، أكيد. يمكن قاعده مع اصحاب، يمكن أكيد. يقعدوا وحدهم بمكان هن بيرتاحوا له، اكيد، وهيدا شيء سليم، اكيد، لتقدر هي تكفي بمهامها الزوجيه والعائليه تجاه زوجها وعائلتها. كيف فيها توفق هون بين انها تلاقي الوقت المخصص لها لترجع؟ ما في جواب لهيدا الموضوع، في مين عم يحكي. يعني انا عم بتقول انا اللي معذبني بعدي عن ابني، فهلا اللي حيبلسم الجرح هو انها تلاقي راحتها وتبلش تقرب وتلاقي التقنيه كيف ترجع تعمل كونكشن مع ابنها. يمكن لو هي مشكلتها انه هي السيناريو الثاني اللي انا دايما معصبه لانه عم بطبخ وعم بجلي والاولاد ووعوا وباع، ساعتها يمكن حاجتها بهاي المرحله من حياتها اللي هو هيدي الاكزت اللي هي عم تظهر. ما في صح وما في غلط، كل كيس شكل. انا بعتقد انه هاي المراه اللي عم تحكينا، اللي انا عن جد كثير حسيت فيها، هي يمكن بلسمها هلا لما تبلش تلاقي ابنها عم يضحك وتبلش تلاقي الوقت اللي عم تلعب معه. طيب. يمكن هذا اللي ببلسمها بهيدا التويت. كنت سألتك سؤال قلت لي رح تجاوبيني عليه بعدين. هالإحساس بينبع منا شخصيا أو من ردة الفعل من قبل الولد؟ كل عم بتحس بالجلد، وذر شو ما عملت هي معه، ان عبر لها ابنها ولا ما عبر لها، ما في. هذا البداية اللي أنا بلشت فيها، ما في ما بتحس بالذنب.
This is why بدنا نبلش بالرحمة على حالنا قبل أي شيء. نسيلي ظروفك، ما بهمني بتقضي وقت بتشتغلي ما بهمني. بلشي الرحمة على حالك، compassion على حالك، هيدي النعمة نحولها لشيء فعلا نعمة لحياتنا، وبعدين نحن بنفوت بهيدا. طيب أماني، قلتي حضرتك انك عشتي هيدا الاختبار. خليني اكون صادق معك، وبدي انك تكوني صادقه معي ومع المشاهدين، لان بكل مره بطرح هيدا السؤال وفي ضيوف بياخد على خاطرهم الكلام اللي عم بتقولوه قادرين نطبقه، سهل تطبيقه. البعض بيزعل انه كيف كانك عم بتشكك بعلمنا وبقدرتنا. بالعكس، انا بدي اوصل المساج للناس أكيد. انه اذا التزمنا بهيدي النقاط قادرين نعمل فرق. انت كيف تخطيتي احساسي بالذنب؟ ايه يعني قد ايه اخذ معك وقت؟ ما تخطيته. التجيتي لحدا، اشتغلتي؟ حجاوبك، ما تخطيته. ما تخطيتيه؟ خففته، ما تخطيته. شو كانت الطريقه؟ معلي خليني استفيد من خبرتك. يعني اليوم انت بموقع مسؤوليه، انت يوم مستشاره تربويه 100% عم بتساعدي عائلات كثير. مين ساعدك؟ رح خبرك. انا قبل لما كنت بعمل كونسلتيشن للاهل، اذا رن لي ابني، لانه from the professional part ما فيك تكون انت عم تعمل مثلا، انا اون زوم مع ناس، اوكي، عم بعمل كونسلتيشن، عم تيكينج نوتس، اوكي، ان دق تليفوني او دق لي ابني، the professional part فيي بيقول انا ما لازم رد. انا هلا لما بشوف رقم غدي على التليفون، لو مين ما كان يكون، انا بقول ام سوري، ابني عم بيدق لي وبرد. تعلمت انه انا حط اولوياتي بالحياه، والباقي بيرجع بيركب. انا ما فيني ساعد اولاد الناس واهالي الناس. رح جاوبك، ما فيي ساعد قبل ما ساعد حالي ثرو انه انا اتصالح بالعلاقه او كون مرتاحه انه انا ضميري مرتاح مع ابني. كيف اشتغلت على حالي؟ اول شيء وجع ابني اللي قطع فيه، وجعي انا اللي قطعت فيه، ظروفنا الصعبه. being a single mom هو اكبر تحدي. الوجع علمنا، يعني انت when you get into the pain بتفيق على حالك وبتكلها الكف وبتقول لحظه بدي ارجع اعمل ترتيب حياتي شو هو. سو البين اللي انا فتت فيه هو اللي علمني، وانا بعدني بحس بالذنب بادق التفاصيل. يعني صار عمره 16 سنه، كثير بحس له بالذنب بعدني، بس كثير اخف. يعني انا صرت بوعى على حالي انه لحظه انت عم تحسي بالذنب. هي ما في حل للذنب، في بنتعامل معه بطريقه افضل، بنتصالح مع الذنب اللي عم بحسنا فيه، ودايركت بنلقط حالنا انه حاسين بالذنب. في امهات عم بحسوا بالذنب هن ما عارفين انه عم بحسوا بالذنب، عم يتعذبوا، ما عارفين شو سبب عذابهم. انا اللي توصلت له انه انا صرت عم منتبه انه لحظه انا عم اعذب حالي، روقي، وصرت بشكيله وهو بخفف عني. صرت بخبره شو بحس له. هيدا اللي كنت عم تقولي للناس، انه استفيدوا من الوقت. ايه، وانت شفته لغادي بحلقه من الحلقات كنا سوا هون. مزبوط. أماني، بدي اقول لك ميل ميرسي على الاختبار اللي شاركتينا فيه من خلال مداخله المدام على السوشيال ميديا عندك ومن خلال اختبارك الشخصي. بتمنى يعني يا امهات العصر اليوم، بنعرف الظروف صعبة كتير، بس إذا بنطلع بأمهات الجيل السابق، يعني ستاتنا والأجداد كمان كانت ظروفهم منا هينة ومنا سهلة، وقدروا بنيوا أجيال بطريقة ما، وبتحسي إنه كان عندهم هيدي الثقافة بالفطرة، بالحكمة، عندهم حكمة بالفطرة 100%. واليوم يعني الدنيا تطورت وفي علم بين إيديكم، وفي أصحاب اختصاص كمان هن بخدمتكم ليساعدوكم لتقدروا تنجحوا ببناء عائلة سليمة. أنا بقول لك بداية أسبوع موفقة بإذن الله. ثانك يو ثانك يو انك فتت بالبيرسونال ستوري، لانه هيدا اكثر شيء اوثنتيك. مثل ما انت عم بتقول، دائما الامهات بحسوا جاي حدا يحاضرهم وكانه هذا الشخص المثالي. اجمل شيء انه الموتيفيشنال سبيكر ولا الكوتش ولا المستشار ولا وريفر هو بارت من البروسس. هيدا اهم شيء للام، ما بقى تحس حالها بمحل هي عم تتلقى، انا وياها واحد. وشكرا للتجاوب. شكرا. اهلا وسهلا فيك. مشاهدينا، اسمحوا لنا ناخذ فاصل اعلاني وبنرجع لكم.